بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم الحباب، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفة جديدة وشابة اقتصادية بنصف صدر تاع دجاج. كما راكم تشوفوا هنا عندي نص صدر تاع دجاج قطعته كرايط صغار، وهنا عندي ثاني حبيبه تاع بصل ثاني غير صغيرة على حسابها، غير صغيرة متوسطه. حطيتها في المقله ونبدا نعملها التوابل باش نقليها على النار. انا عملت لها شوية تاع الملح، عملت لها فلفل الكحل، عملو سكنجبير، انا نعمل toujours الكركم، toujours نزيدو في هكذا في les farces، هو صحي كما تعرفوا. سكنجبير كما قلت لكم، عندنا تابل الدجاج، ونتوما تعملوا les épices اللي تحبوا، كان يحب الكمون et tout. Voilà، عملت معلقه صغيرة تاع la moutarde ثاني، اذا عندكم اللي تقدروا تعملوا عصره تاع ليم. حطيت شوية تاع زبدة ونعملها تتقلى على النار حتى تطيب غاية. Voilà، هنا ضفت ثاني شوية تاع الزيت، وهنا entre-temps كنت غليت شوية حبيبات تاع بطاطا، bon راح زوج صغيورين، هذيك البطاطا راها كمية كبيرة كنت سحقيتها لحاجة اخرى. Voilà، كي طابت لي هذاك الدجاج، جبت هنا l'hachoir تاعي ونبدا نطحي هذيك الدجاج كامل مع البصل، نطحيهم في ال hachoir ونزيد لهم هذيك البطاطا اللي قلت لكم على حساب زوج حبيبات صغار. نطحن كل شيء بال hachoir. Voilà، نتحصلوا على une purée تجي شوية كما نقولوا جارية. شوفوا la texture تاعها. Alors هنا زدت لها شوية تاع المعدنوس. راكم عارفين بلي راه فيها كامل les épices، راه فيها ليدام، راه فيها كل شيء. هنا اسم نزيدو المايزينا، مداري شفتو نزيدو la chapelure، بصح هنا نضيفو la maïzena. وهنا ضفت غير شوية تاع توابل الدجاج زدت، وهنا تاني تاع تابل ال fromage، épices fromage. وهنا ضفت شوية تاع la maïzena. Alors la maïzena باش تردها شوية قاصحة، en plus de ça la maïzena تردها croustillante، هادو les croquettes ولا هادو les esquimauds يجيو croustillants. انا ضفت حتى 3 ولا 4 cuillères. Alors ماشي تقصحوها تولي une pâte، non، غير تخليوها شوية جارية، دوك تشوفوا la texture. Voilà، ونقبط un sachet كيما هكذا ولا fromage fondu ولا fromage portion ولا اللي عندكم. وهنا toujours نعاون راسي ب la maïzena. ما كنت تشوفوا بلي خليتها شوية جارية، هذوك البطاطا خليتها شوية جارية. Voilà، c'est pour ça نعاون راسي بالمايزينا، علاش قلت لكم ما تقصحوهاش، عاونوا يديكم بالمايزينا و ça y est. Alors نرفد شوية تاع هذيك la farce ونعمل في وسطها شوية تاع فروماج ونسيي نشكلها des triangles، مثلثات كيما راكم تشوفوا، غير بيديكم هكذا ولا ب le sachet، عاونوا ريسانكم بال sachet. Voilà، غير هكذا، وتعاونوا قلت لكم يديكم بالمايزينا خاطر هذيك راها شوية جارية. Voilà، toujours نكمل ب la même façon، نعاون يدي بالمايزينا، نرفد شوية تاع البطاطا، نعمل في وسطها فروماج، نشكل المثلثات les triangles تاوعي، نعاون راسي ب le sachet هذاك. Voilà، alors كي نكملهم كامل نحطهم على جهة ونعملهم في ال congélateur. Obligé هادو يتكونجلاو، ما نقليوهمش directement. شوفوا كي راني نشكل فيهم des triangles بال sachet غير هكذا. Voilà، كيما شفتوا، كيما قلت لكم نعملهم في congélateur، ما نقليوهمش directement، الا قليناهم هكذا ينحلوا لنا et tout. Alors obligé علينا نكملو كامل الكمية ونعملوها في ال congélateur حتى تكونجلا bien comme il faut. الا كنتم مقلقين ولا au moins ساعة، au moins تخليوها واحد الساعة. كيما انا هنا la préparation وجدتها الصباح، alors كي جا المغرب بقات له واحد 20 minutes، نص ساعة عاد جبدتهم. Voilà، هاني كملتهم نعملهم في congélateur. هنا كي جبدتهم راكم تشوفوا، شوفوا الحبيبات كيش راهم ينقبطوا، vraiment راهم قاصحين، خليتهم من الصباح حتى العشية. انا هنا عندي حبيبه تاع البيض، هنا شوفوا اسمها عندي مع la chapelure. La chapelure زدت لها شوية تاع الشيبس مطحون. Voilà، الشيبس مطحون يمد un très bon goût ويمد قرمشه les croquettes ولا les escalopes ولا الحاجة اللي تحبوا تقليوها. Alors نرفدو هذوك les esquimauds تاعنا نعملهم في الفارينه ولا تحبوا تعملوهم ثاني في المايزينا، ونعاود نفوتوهم في البيضة، حبه تاع البيض، ونعاود نفوتوهم في le mélange تاع la chapelure مع الشيبس مطحون. Voilà، هذه هي، ونكملهم كامل كيما هكذا ومن بعد نقليهم بالوحدة بالوحدة. كما قلت لكم شيبس تضيفوه في كامل كي تحبوا تقليو ب la chapelure، نضيفوا هذيك معلقه ولا زوج تاع شيبس، يمد لكم très bon goût، يمد لكم قرمشه شابه، و même هذاك ال croquettes ولا les escalopes يجي doré ويجي شباب. هذه هي. Voilà، نرمدهم bien comme il faut، ما نخليهمش كامل يبانوا بويض، نغطيهم غاية الغاية كما هكذا، ومن بعد نقليهم على النار تكون سخونة bien sûr. Alors كيما قلت لكم هاد الطبق اقتصادي بزاف، غير بنص صدر تاع الدجاج وتعملوا طبق شباب، même تحطوه للضياف وما تحشموش، يحمر لكم وجهكم. هذا هو. ان شاء الله هي تعجبكم هاد la recette تاع اليوم. Alors شجعوني ب les j'aime الحباب. هنا كي كملتهم نقليهم، سمحوا لي المقطع مشى لي تاع اللي كنت نقلي، سمحوا لي vraiment. المهم نقليهم عادي. هنا pour la décoration، alors رفدت هذاك fromage sandwich كما راكم تشوفوا هذاك le carré، نبدا نعمل نشكل مثلثات على حساب هذوك اللي شكلتهم، هذوك les esquimaux كما هكذا. Alors de préférence قصوها هكذا على زوج باش ما تضيعوش الفروماج. ورفدت هذوك les douilles وبديت نقص هكذا، بديت plutôt نفورمي هكذا des trous كبار صغار، المهم هكذا عشوائيا. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. Voilà pour la décoration ها هو هذا. ونعملوا دوك العيدان حتى نقليوهم، نعملوا دوك العيدان تاع les esquimaux، ما نقليوهمش بهم باش ما ينحرقوش. هذه هي. وهنا رافقتهم ب une crème fromagère سهله، كنت حطيتها plusieurs fois. تعملوا شوية تاع la crème fraîche مع شوية تاع الحليب مع معلقه تاع مايزينا على النار، وتعملوا ال fromage à volonté، fromage râpé مع fromage fondu، وتعملوا الملح والفلفل الكحل. وهذه هي. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاع اليوم، سيوها وراح تعجبكم اكيد. نقول لكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم، ربي يتقبل منا ومنكم. مع السلامة.